بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صن على محمد وآل محمد اللهم إني أسألك باسمك العظيم العظام الأعزل جل الأكرام الذي إذا دعيت به على مغالق أبواب السماء للفتح بالرحمة الفتحات وإذا دعيت به على مغائق أبواب الأرض للفرج الفرجات وإذا دعيت به على العسر ليسر تيسرات وإذا دعيت به على الأموات للنشور انتشرات وإذا دعيت به على كشف البأساء والضراء الكشفات وبجلال وجهك الكريم أكرم الوجوه وأعز الوجوه وبجلال وجهك الكريم أكرم الوجوه وأعز الوجوه الذي عنت له الوجوه وخضعت له الرقاء وخشعت له الأصواق ووجلت له القلوب من مخافته وبقوتك التي تمسك السماء أنتق على الأرض إلا بإذنك وتمسك السماوات والأرض أنت زولا وبمشيئتك التي دان لها العالمون وبكلماتك التي خلقت بها السماوات والأرض وبحكمتك التي صنعت بها العجائب وخلقت بها الظلمة وجعلتها ليلا وجعلت الليل سكنا وخلقت بها النور وجعلته نهارا وجعلت النهار نشورا مبصرا وخلقت بها الشمس وجعلت الشمس ضياء وخلقت بها القمار وجعلت القمر نورا وخلقت بها الكواكب وجعلتها نجوما وبروجا ومصابيح وزينة ورجوما وجعلتها نجوما وخلقت بها وجعلت لها مطالعا ومجاري وجعلت لها فلكا ومسابي وقدرتها في السماء ملازم فأحسنت تقديرها وصورتها فأحسنت تصويرها وأحصيتها بأسمائك إحصاء ودبرتها بحكمتك تدبيرا فأحسنت تدبيرها وسخرتها بسلطان الليل وسلطان النهار والساعات وعددها والسنين والحساب وجعلت رؤيتها لجميع الناس مرء واحدا وأسألك اللهم بمجدك الذي كلمت به عبدك ورسولك موسى بن عمران عليه السلام في المقدسين فوق إحساس الكروبيين فوق غماء من نور فوق تابوت الشهادة في عمود النار وفي طور سينا وفي جبل حوريث وفي وادي المقدسين في البقعة المباركة من جانب الطور الأيمني من الشجر ومن أرض مصر بتسعيات بينات ويوما فرقت لبني إسرائيل البار وفي المنجبسات التي صنعت بها العجائب في بحر سوء وعقدت ماء البحر في قلب الغمر ومارك الحجار وجاوزت ببني إسرائيل البار وتمت كلمة الحسنى عليهم بما صبروا وأورثتهم مشارق الأرض ومغاربها التي باركت فيها للعالمين وأغرقت فرعون وجنوده ومراكبه في اليام وبإسمك العظيم الأعظام الأعزل جل الأكرام وبمجدك الذي تجليت به لموسى كريمك عليه السلام في طور سينا ولإبراهيم عليه السلام خليلك من قبل في مسجد الخايف ولإسحاق صفيك عليه السلام في بئرشير وليعقوب نبيك عليه السلام في بيتين وأوفيت لإبراهيم عليه السلام بميثاقك ولإسحاق بحلفك وليعقوب بشهادتك وللمؤمنين بوعدك وللداعين بأسمائك فأجابت وبمجدك الذي ظهر لموسى بن عمران عليه السلام في قبة الرمان وبآياتك وبآياتك التي وقعت على أرض ميث بمجد العزة والغلبة بآيات عزيزة وبسلطان القوة وبعز القدرة وبشأن الكلمة التامة وبكلماتك التي تفضلت بها على أهل السماوات والآر وأهل الدنيا وأهل الآخرة وبرحمتك التي مننت بها على جميع خلقه وباستطاعتك التي أقمت بها على العالمين وبنورك الذي قد خرى من فزعه طور سينا وبعلمك وجلالك وكبريائك وعزتك وجبروتك التي لم تستقل لها الآن وانخفضت لها السماوات وانزجر لها العمق الأكبر وركدت لها البحار والأنهار وخضعت لها الجبال وسكنت لها الأرض بمناكمها واستسلمت لها الخلائق كلها وخفقت لها الرياح في جريالها وخمدت لها النيران في أوطانها وبسلطانك الذي عرفت لك به الغلبا دهر الدهور وحمدت به في السماوات والأرضين وبكلمتك كلمة الصيد التي سبقت لأبينا آدم عليه السلام وذريته بالرحمن وأسألك بكلمتك التي غلبت كل شيء وبنور وجهك الذي تجليت به للجبال فجعلته دكا وخر موسى صعقا وبمجدك الذي ظهر على طور سينا فكلمت به عبدك ورسولك موسى بن عمران وبطلعتك في ساعير وظهورك في جبل فاران بربوات المقدسين وجنود الملائكة الصافين وخشوع الملائكة المسبحين وببركاتك التي باركت فيها على إبراهيم خليلك عليه السلام في أمة محمد صلى الله عليه وآله وباركت لإسحاق صفيك في أمة عيسى عليهم السلام وباركت لعقوب إسرائيل في أمة موسى عليهم السلام وباركت لحبيبك محمد صلى الله عليه وآله في عترته وذريته وأمته اللهم وكما غبنا عن ذلك ولم نشهد وآمنا به ولم نرى صدقا وعدنا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تبارك على محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحم على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد فعال لما تريد وأنت على كل شيء قدير اذكروا حوائجكم اللهم بحق هذا الدعاء وبحق هذه الأسماق التي لا يعلم تفسيرها ولا يعلم باطنها غيرك صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما أنت أهله ولا تفعل بي ما أنا أهله واغفر لي من ظنوبي ما تقدم منها وما تأخر ووسع علي من حلال رزقك واكفني مؤولة إنسان سوء وجار سوء وقرين سوء وسلطان سوء إنك على ما تشاء قدير وبكل شيء عليم آمين رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين